معك المحاكم وما نطلقكش. رجوع الى بيت الزوجية وطلقي راسك شي بيدك، وغنطلب خبره في الهاتف ديالك مع الخليجي اللي كدوي معاه، باش من صفة انك تدوي معاه على الزواج وانت متزوجة برجل مغربي، وباش من صفة الام ديالك تحيد لك la carte وال passeport انا على وانت على ذمتي وكنصايب لك la procédure ديال الوراق، وباش من صفة الام ديالك تهددني. اوطي عقنابك. وتحياتي لذاك الجيش اللي دخلوا عطاوني الحقيقة ديالها وما سمعتش ليهم، قالوا فقط الحقيقه. قالوا لي رد بالك، غياخذوا اللي غياخذوا، غيشبعوا اللي غادي يشبعوا، من غيشوفوا القضية حماضت ولا كذا غيتخلاو عليك وغيردوك التخايب وغادي تبلوكا. داك الشيء اللي داه. وما دابا تيقولوا نصيب، لان داك الدعم اللي دعمتها دعم صحيح، لقات راسها ما شرات به لا دار لا والو، دارت به العس، حسات بالتقوليب. هذا هو الفيلم. الدعم اللي دعمتها دعم صحيح، ما دعمهاش شي واحد قبل مني بداك الدعم، واخا تقول لي ما عرفت شكون، دعم صحيح. Alors من ما بدات كدور السمطه لقات هذاك الدعم ما درت به والو، دا به غير العرس، الدقة، يساوى الجوق، الماكله، القاعه، القص، كذا. صافي قالت شنو؟ قالت هذا مطوع. صافي.